كاين شي ناس كيغلطوا في حقنا وكيجيو يطلبوا منا السماح، خاصنا نسامحوهم. احسن صوت عندي هو هذا. هذه هي الهضرة اللي ما كنملش منها، الهضرة الوحيدة اللي ما كنملش منها. تبقى تقولها حتى بعد غدا. ما شاء الله تبارك الله. والله إلا الحلا زينة، والله إلا الحلا زينة، والله لا تشفيتو فينا، والله لا تشفيتو فينا، معانا رضات والدينا، معانا رضات والدينا، والله لا ضحكتو علينا، والله لا ضحكتو علينا، معانا رضات والدينا، خليكم تحلموا بينا، خليكم تحلموا بينا. صباح الخير عليكم، كيصبحتوا؟ كنتمنى تكونوا بخير وبداية اسبوع موفقة ان شاء الله. بغيت ندوي معكم في واحد الموضوع هذا الصباح. كاين شي ناس كيغلطوا في حقنا وكيجيو يطلبوا منا السماح، خاصنا نسامحوهم. كاين اللي ما كيقدرش يسامح، ولكن تعلموا تسامحوا. طلبوا السماحة ولا ما طلبوهاش، خاصكم تسامحوا. كنسامحوا على قبل راسنا. اول حاجة كنحرروا الروح ديالنا من ثقل ديال الكراهيه، كنوازنوا الطاقة ديالنا، ما كنبقاوش نفكروا في داك الشخص اللي اذانا، ما نبقاوش نفكروا في الماضي، ما تيبقاش عايش معانا، ما تنبقاوش نحطوا راسنا على المخدة وكنخمموا فيه. ما كتكونش واحد une boule noire لداخل وكتبقى تجمع داك الحقد والكراهية تجاه داك الانسان. هذاك الشيء اللي حنا خاصنا نسامحوا، واخا الانسان ما يكونش كيستاهل، كنسامحوا على قبل راسنا. جربوا تسامحوا، غتحسوا بواحد الراحة نفسيه، غترتاحوا بصح، غترتاحوا وغتشافاو، ثقوا بيا، وغتولي الطاقة ديالكم زوينه. صافي، شي حد ما زوينش داز في حياتنا، كنتعلموا من التجربة ديالو وكنسامحوه، الله يسهل عليه. سامحتهم وانفصلت عنهم، اذهبوا الى حال سبيلكم، ولكن انا راه مسامحاكم. يلا نهاركم مبروك.